بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوات، اليوم إن شاء الله جيتكم بهذا السيجار. هذا راه غير بالعجينة، يعني بدون ورقة. شو كيفاش يجي، وبدون زبدة، غير بالزيت فقط. شو كيفاش يجي، كيجي مورق ومقرمش ورطب من الداخل، كيجي أكثر من رائع. تبعوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا هكا المقادير والطريقة، وما تنساوناش من like وال partage. وواحد الحشوه اللي هي رائعة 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 جدا. شوفوا كيفاش تيجيو من الداخل، كيجيو ماشي مدقسين، يعني الورقة على الورقة، داكشي رائع. بسم الله على بركة الله. خديت هنا 5 ديال الكؤوس ديال الدقيق الابيض وكاس ديال السميد الرطب او الفينو، يعني المعدل كامل 6 كؤوس، معلقه صغيرة ديال الملح وملعقه صغيرة ديال السنيده او عسل اللي متوفر عندكم ديروا، سوا سنيده سوا عسل. واحد ملعقة كبيرة ديال الزيت، ملعقة كبيرة عامرة ديال الزيت الرومية صافي. وخماره، انا خمارة كنت نسيتها حتى بديت، ضروري ديروا خمارة باش ما يجيكمش مدقس من الداخل. انا مشيت نجيب الخماره نسيتها ما حطيتهاش. صافي، وكنجمعو بالماء، ماشي حليب هذاك، حيت الكاس كنت كنعمر به الدقيق بقى فيه سميتو، يعني هذا الكاس ديال العنبه. هنا رفد ليا انا جوج كيسان ديال الماء اللي هز ليا المجموع كامل. انا ما دلكتهاش، غير جمعتها فقط صافي، ودرتها في البلاستيكه وخليتها بحال انا عجنتها في الصباح، خليتها هكاك تقريبا شي ساعة، ورجعت ليها درت لها واحد الدلكه خفيفة، وقلت ثاني غطيتها بلاستيكه وخليتها. عاد قسمتها لكويرات، كويرات يكونوا صغار. خرجت لي هاد المجموعة 32 كره، هاد الكمية خرجتني 32 كره، عي صغيورين، ما ديرهمش كبار، خاص ضروري ديرهم صغيورين. صافي، هنا انا غير كنجمع في القصريه، يعني عيب تبقى القصريه هكاك عامرة دقيق. جمعوا، حاولوا تبقاو تجمعوا. واخا انا اللي قال شوية تيعذبوني في العجينة، يعني هاد المرة راه درت معكم موالفه تندير غير شوية وتنقطع، تنحيد الليغات وتنكمل. الكواليس ضروري من الكواليس. انا هنا غير جمعتها فقط، غندهنها بشوية تاع الزيت وغنغطيها بلاستيك ونخليها صافي. هنا الشيء مدلوكاش، ما دلكتهاش نهائيا. صافي نخليوها حتى كدير، تنخليوها حتى كدرت. هادي بنتي تتبرزتني، تتبغي تسكت. صافي، هنا ندوزو الحشوه. خديت هنايا ديروا 3 ديال البصلات يكونوا كبار صافي. كنشحروها، كنشلدوها، كنشحروها. زدت ملي تشحرات درت شوية، زدت عليها شوية ديال الصدر ديال الدجاج، غير واحد شوية عندي درتو، يعني مقطع مربعات صغيورين كما شفتوا. يعني كنديرو حتى كيتشحر عاوتاني مع البصله، تيتشحر شوية. خديت هنا الشامبينيون الكحل رطبتو في الماء سخون، حيت ما رطبتوش بكري، درت عليه الماء غليان وصافي، وصفيتو وغسلتو مزيان وزدت عليه الزيتون. صافي. دابا غندير التحميره، تنشحروا البصله هي الاولى وكنزيدو الدجاج نشحرو شوية، بعدا كنزيدو الشامبينيون الكحل المرقد نقطع هو والزيتون والتحميره. كندير شوية تاع الكمون، شوية واعشاب منسمه. العطريه ما كايناش هنا، ما دايرة لا سكينجبير لا والو صافي. والهريسه وعطريه الحوت ديال البسطيله والثوم بودر، لا ما كانش هادشي اكتفيو غير بالكنور ديال الحوت فقط والاعشاب المنسمه، وحك واحد الصيص ديال الثوم صافي. والهريسه ضرورية، ضروري من الهريسه. انا هاد الحشوه ما كفاتنيش في 32، شاطو ليا الكرات، يعني الا قويتو الدجاج غتكفاكم. هذا هنايا الحامض مصير. وطحناه ونديره في بلاستيكه وخزناه في الفريغو، يعني في قرعه وفي بلاستيكه خزناه في الفريغو، كيجيني ساهل. صافي كنرجع هادشي كلشي يتشحر، نرجعو كلشي هادشي يتشحر. ملي تيتشحر عاد هنايا كنضيفو واحد نص كنور تاع نص طعمه البنه تاع السمك، كنديرو تيتشحر. هنا بعد ما تشحر عاد كنضيف هنايا يعني جوج مربعات ديال الشعرية الصينية. انا هنايا طحناهم في الهاشوار او تقطعوهم بالقطعه ديال الربيع اللي بغيتو. ممكن تضيفوا شامبينيون ابيض معلب، متوفرش عندي. صافي. وكنزيد هنا عصير ديال حامضه صغيرة وصلصه الصوجه، يعني كتجي رائعة هاد الحشوه، والله الا كتجي رائعة. صافي نرجعو كلشي تيتشحر. من بعد ما تشحر وبردات الحشوه كنضيفو شوية ديال الفرماج محكوك وشوية ديال المعدنوس ونخلطو كلشي. هنا العجينة بعد ما قسمتها كويرات وارتاحت 32 كره كما قلت لكم. كناخذ هنا كمية ديال الزيت وكندير عليها معلقه ديال النشا المايزينا او النشا، تقريبا شي كاس تاع الزيت الرومي. صافي هادشي اللي كاين. شوية تاع الهريسه تاع بواطه كنطلقوها رقيقه تتولي سطح العمل تيبان. صافي الطريقة راه يعني الفيديو شارح نفسه كما شفتوا. تنديروا معلقه ديال الحشوه ما نفوتوهاش، معلقه تكون عامرة كبيرة، غير هو ضروري خاص سطح العمل يبان باش يجيكم مرقين. ماشي راه ما فيهم لا زبدة لا حتى حاجة، غير كاس تاع الزيت ومعلقة ديال النشا فقط. صافي هنايا تنكملو صافي كنصفو نديرهم في اللاطه، كندهنوهم ببيضه كاملة فيها مخلطه بشوية الماء والحليب. الفران تيكون سخون، ملي تندخلهم تنقصو عليه تنجهد واحد شوية شي 5 دقائق. ملي تنديرو 5 دقائق عاد تنقصو عليهم حتى كيتحمروا، عاد كنشعلو عليهم يتحمروا من الوجه. يعني ضروري الطريقة ديال الطياب باش يجيكم ما تجهدوش عليهم من départ، جهدوا غير شوية 5 دقائق ينشف ونقصو خليهم باش يتقرمشوا. يعني كيجيو اكثر من رائعين. طريقه الاحتفاظ يعني الحشوات هكايا كديروهم وكديروهم في بواطه وكتدخلوهم الفريغو وقت ما بغيتهم، تجبدوهم نيشان دانهم وتدخلوهم نيشان الفران، ما تخليهمش حتى يترخاو. صافي هنايا كندهن، يعني راه رائعين. والحشوه هي اللي هي بسيطة. هنا راه تقريبا تكون عندي شي 150 غرام ديال الصدر تقريبا، كان عندي غير شوية ديال الصدر ديال بيبي. هي بنا لينا المهم الحشوه والسلام. وبالنسبة للشامبينيون خذوا ديال العبار، كاين ديال العبار تيطلع اقتصادي ورخيص، يعني 20 درهم اللهم بارك، راه فيها خير وبركة. حيت هو شتو واخا تيبان لكم كارم تيدار في الماء تيكثر. هنايا بعد ما طابو شوفوا كيفاش تيجيو، شوف كلهم مقرمشين كانهم مخدومين بالورقة ديال البسطيله وهما عا بالعجينه، يعني رائعين. والحشوه اللي هي رائعة رائعة بزاف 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 كاع. المهم هنا وصلنا لنهاية ديال الفيديو. بقى ليا نقول لكم لا تنسونا من like و partage القناة مع الاحباب والاصحاب، وتقبل الله منا ومنكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.